بینەرانی خۆشەویست، سڵاوی خواتان لێبێ. ئەم کاتە و هەموو کاتێکتان باش. دیسان هاتینە لاتان بۆ پێشکەشکردنی بەرنامەی ڕێبەری هاتوچۆ. بڕگە و بابەتی بەرنامەکەمان ئەمڕۆ لەسەر ئەو شوێنانەی کەوا قەڵەباڵغ دروستە بێ لە ناو شاری کەرکووک، لەو شوێنانەی کەوا جەرگەی ناو شار کەرکووکە ئەبینی دوکانداران، ساحب محەلەکان هەنێ شت لە پێش دوکانەکەیان دانن، ئەبینی بلۆکە یاخود دەبەی ئاوا بۆ ئەوەی کەس نەوێرێت ئۆتۆمبیلەکەی لەوێ ڕاگرێت، بەڵام ئەوە سەرپێچیە. بینەرمان. هاي الماتورات لكم مو ديليفري. هاي مو. زين ما يخالف، هاي عادي، انت مخليه بهالشكل، ليش ما تخليه بالطول؟ هسه السيارة واقفة بنص الشارع. هاي عايدة لنا سيارة. اي واقفة بنص الشارع. تؤمر عم. هو الشارع ضيق، انت ماخذ نص. تعال تعال وياي، تعال وياي، تعال وياي. هاي شنو هاي مخليه هنا؟ ليش مخليه هنا؟ لعد ليش انت توقف؟ لك حلال لغيرك حرام؟ لا مو لغيرك. يعني هسه انا اريد اجي اتسوق، شلون يعني؟ اوقف سيارتي شلون؟ يعني انت بس الك ما يصير؟ تؤمر عمر. هاي شيلها خذها. تعال يمي تعال، شوف واقف نص الشارع، ما تعال يمي تعال يمي تعال، حتى انت تحكم. لا صحيح. لازم نص الشارع، شوف هنا صاير ازدحام لو لا، تمام؟ يلا الدراجات هذني كلهن خليهن بصف واحد، يلا اخوان ابو الدراجات خليهن هالشكل، يلا صح لي ابو الدراجات، خليه هذا ويا الرصيف ويا الرصيف ويا الرصيف ويا الرصيف. شلونك صديقي؟ رمضان مبارك عليك، شلونك؟ الله يحفظك. شلون صحتك صاحب المحل مو؟ اي عمريته. جاي نلاحظ طبعا شكوى كثيرة من قبل اهالي كركوك. نعم. الناس يعني انت تعرف رمضان. نعم. هسه الناس جاي تتبضع، باكر عقب عيد. صحيح. زين يجوز انت مخلي هالمخاريط هذني الموطات هذني. والله استاذ احنا على ضوء قائد عمليات كركوك. تمام بس مرخصة. والعمليات التوقف اللي هنا، بس خله خدمة استاذ بلا زحمة عليك. ما يقبلون اي سيارة تطبق الا مو على المطعم، قالوا احنا نحملكم مسؤولية. لان ذاك اليوم. تمام. فتحناها. نعم. اجت بيك اب طبقت من الصبح للعصر ما حد يعرف راعيها. نعم. نعم. اجى علي طب الضابط قال لي احملك المسؤولية كاملة اذا بعد تطبق سيارة باب مطعمك وما تعرفها علما. عندك تصريح؟ لا ما عندي تصريح على ضوء كلامهم. هسه انت اللي يجيك هنا يوقف سيارته. نعم. اذا سيارتك هاي سيارة من؟ ليش موقفه هاي؟ ليش ذيك موقفه؟ ليش هسه اني بس مرخصتك. مو احنا منا انا بس دقيقة خلي خدمك. هسه اني اريد جاي ويا عائلتي اريد اتبضع. اي نعم. زين وين اوقف سيارتي؟ مجبر اني اوقفها بنص الشارع، شوف البيك اب هاي هسه. نعم. side ثاني، معناته انت تجاوزت على الشارع، وهذا اللي يجي يتبضع وملزم انه يوقف side ثاني، فشي يصير عندي؟ نعم. يصير عندي ازدحام. تعال وياي. نعم. تعال وياي حتى تنطي. شوف الشارع اكثر من نص الشارع صار side واحد، لانه. نعم. سيارة واحدة وقفت هنا. والله عليه احنا استاذ والله على كلام يعني الدولة اللي معلمين، يعني حتى هذيك كانت هناك لا تتذكر الدوريات تطبق مال قاده الدورية. ما عندي مشكلة. لا هم من يوقفون حتى مبلغينا بالجراج. الدورية من توقف. نعم. هذني تشيلهن، فعليه هسه هذني كلهم راح ينشالن. لا تدلل. ما يصير بعد منا اوقات مو يحملوني مسؤولية استاذ. ما شاء الله كركوك امان ما بيها شيء. لا مو على هاي، ما يعني ما بس التجاوز على الشارع، يعني مع احترامات الجنابة. نعم. السيارات اللي تجي. نعم. ابو المطعم او ابو المحل يخلي سيارته، ما يخلي سيارة غير، المحل الك. لا المطعم الك. لا احنا نوقف سيارات العالم كله. انا احكي بشكل عام. نعم. بس الشارع الرصيف للمشاكل. لا ملك المواطن طبعا. عليه لازم يطبق القانون. طبعا 100% انا وياكم. عماد شيل هذني، يلا مخارج كل شيلهن. ليش light xenon؟ ما اعرف. ما تعرفين؟ يعني انت اخذت السيارة ما تعرفين light xenon؟ لا والله ما اعرف. شلون؟ ما عندي معلومات على هسه انت تمشين بطريق خارجي. إيه؟ يجي مقابل السيارة light xenon. إيه؟ وبالليل ياثر على نظرك لو لا؟ إيه طبعا ياثر. زين ليش انت ما تفكرين بهذا الكلام اللي قلت لك اياه؟ والله صراحة ما اطلع هواية، يعني كلش قليل. هسه طلعتي هسه جاي شفناك احنا انت light xenon وياثر على البصر. اي صحيح حق. المفروض هسه رمضان احنا ما انا جاي ننوه وننطي ارشادات. إيه ما نريد نغرم، يعني مو كل شيء الا غرامة. صحيح. المفروض هاي اللايتات تنشال باكر ان شاء الله. ما باكر ما يخالف، راح تنطيني السنوية. تجين تراجعين الدائره، يطلع لجنة كشف على سيارتك، ما راح نغرمك، راح نسحب السنوية فقط من عندك. لا اليوم سماح. لا سماح ماكو غرامة، بس إيه؟ لازم نتخذ وياك اجراءات قانونية. اعطينا السنوية بلا زحمة عليك. اخواننا المشاهدين المتابعين لطفا، عندنا حاله ال light xenon، يعني الكثرة الموجودة light ال xenon بالشارع داخل مدينة كركوك، خارج مدينة كركوك. نتمنى من السواق يعني من يشتري سيارة لا يتحجج على المرور، يقول والله مشتريها صار لي شهر شهرين ما اعرف. هذا الكلام ما راح يحميه او ما راح يتكفل بالغرامه اللي يفرض عليه دائرة المرور. المفروض من كل سائق يشوف سيارته light xenon، عنده زجاج مظلل، مخلي بردات، المفروض يشيلهن حتى يبتعد عن المساءلة القانونية اللي يدفع الغرامة. عليه احنا هسه شهر رمضان ما نريد نحاسب ولا نريد، هو محاسبه اكو، بينما ما نريد نفرض غرامة، راح نسحب السنوي من عندها وتروح تدفع عفوا تبدل الزينون، تجي لجنة تفحص السيارة ونرجع على السنوي، ما راح نغرمها ان شاء الله. اعطينا السنوي ماما. المشكلة ما نقدر نيجي ناخذ السنوية. ليش؟ عندنا دوام. ما يخالف، تجون تبدلون ال light وتجون نرجع لكم السنوية بدون غرامة. السنوية بالعاد شلون نمشي احنا بالشارع؟ هسه نعطيك وصل. تمام يلا دوس لنا بنزين كل قوتك، بعد اقبس اقبس، كابس، شوف كفخه كفخه. تمام، شغل لي ال light مالتك العالي عالي عالي. رماش ليش زينون؟ والله هو هيك وكالة زينون يعني. ها؟ وكالة زينون دوزنا. Yerinin Xenon'du. Ha والله. Tamam Xenon biladiydi. Bas belki işte özün daha iyi. Oldu emredesen. Baktım biladiydi. Biladi olmasaydı o nitrojen olsaydı o حجة دار. ايوه تمام emredesen. دايك شو neydi؟ emredesen. يلا حياتي. السلام عليكم. وعليكم السلام. شلونك صديقي؟ شلونك حبيبي؟ رمضان كريم. علينا وعليك. انت من هالكركوك مو؟ اي من هالكركوك. زين. تقبلها واحد مقابلك شاد light xenon ياثر على نظرك ولا لا؟ اي والله ياثر على. انت شفت الزينون مالتك ايش قد قوي؟ الزينون مالتي شغل لنا عالي يرحم والديك. تمام. بس المصور حتى يصور. بلادي سيدي. اي رماش. تمام، هذا تدري شو يسوي هذا؟ السيد هذا بلادي بالطريق. هذا. عمي بلادي مو بس بلادي. افتح البوابة. تمام. انت هسه احنا نحكي، انا ما اريد احجز سيارتك. تمام. بس احنا نحكي كانسان يعني. تمام. انت هذا المقابلك رجل شايب مسن، عينه ضعيفة، مدى الرؤية مالته قليله، عنده مرض، عنده خلل بالنظر. تصدق سيدي. هذا اذا يضرب عينه يسوي له عمى وقتي، تتسبب بحادث مروري يروح بها ضحايا بدون ما تعلم. تمام سيدي حقك. ليش ما تبدله يا اخي؟ والله سيدي هو بلادي. ادري بلادي يا اخي، بدل. يعني حط اصفر. اي خلي اصفر، هسه لو اصفر ما حد يحاسبك، هذا حتى الاصفر هذا المعلومات اعطيك معلومة. هذا بالضباب والجو المترب هذا ما يقص الضباب، ما يروح مدى اكثر. الاصفر بالامكان يخرق، بس هذا ما يخرق. تصدق يعني تشوف لك متر مترتين، بس الاصفر اكثر. هاي مو من جيبي هاي المعلومة. لا معلومة تمام، يعني معلومتك مضبوطة، بس من المصادر ومتاكدين من عندها. بس سيدي المفروض ال BM تعرف الالماني يعني من تحور بيه ما بدلها اخي. بس هسه لو ما اصلية كنت اني اتخذ بيك اجراءات قانونية. ممنون انا من عندك. المفروض تبدلها، فراح تنطينا السنوية، تجي تراجع لجنة، تجي تكشف سيارتك تبدلها ونرجع لك اياها بدون غرامة. انا ممنون. تمام؟ اعطينا السنوية. شلونك صديقي؟ رمضان كريم. علينا. light xenon. بلادي. حتى لو بلادي تاثر. نعم. احنا رسالتنا اي واحد عنده light xenon. نعم. المفروض يحسب حساب مقابله، مو بس تحسب حسابه. هذا بالليل ياثر لو ما ياثر؟ ياثر، بس بسيارة يعني جديدة وبلاديه. اخي بدلها صديقي، ما يصير، المفروض تبدلها. انت جاي تسبب حادث مروري يجوز يروح بها ضحايا. تمام؟ انت تشوف الموضوع سهل بس هو مو سهل ترى. تمام؟ يلا انطي السنوية، نسحب السنوية من عندك، ما راح نغرمك. تجي تبدل اللايتات مالتك اصفر ونرجع لك السنة بدون غرامة، لانه بلادي. لا لو بلادي احجز سيارتك، لو مو بلادي عفوا، بما انه بلادي لازم تبدله. تمام؟ يلا اطبق سيارتك قدام. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان كريم. علينا وعليكم. ليش مخلي light زينون؟ مو زينون. سيارتك اوبترا. صحيح. ليش؟ هذا بس بلاجكتورات جوا. ادري زينون لو مو زينون. بلي والله ياثر لو ما ياثر. صحيح ياثر. تمام؟ صحيح. طول الاجازة والسنويه عليه لازم تتحاسب. احنا قلنا ما راح نحاسب، بس في بعض الاحيان اكو شخص يجبرك انه تحاسبه، المفروض انت من يمك تشيل الزينون. تمام؟ يلا. ما اجازه. بس على كيفك ويا يلا. مشتغلين والله. شوف. تمام يلا، اطبق سيارتك قدام، اطبق سيارتك قدام، يلا. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان مبارك علينا وعليكم. عليكم الجميع. هاي مخلي هنا موقف خاص، يعني شنو؟ FaceTime، موقف خاص يعني شنو؟ بس لسياراتكم؟ لا، سيارات الزبون، لان اذا هذا ما خليه. زين هسه اني مو زبون. اريد اجي اتبضع. ماشي. مجبر اني اوقف side ثاني يصير؟ زين، وليش مخلين هذا احنا؟ بالاساس ليش مخلين؟ ليش مخلينه؟ لو مو هذا اي واحد يجي يطبق هنا سيارته ويتشرس ويبقى ساعات يوقفون هنا لان شارع ازدحام. هذا الشارع هذا الشارع عام وياك. هذا بالامكان السائق يوقف سيارته هنا، بس ما انت ما يصير انت تستغل الشارع، الرصيف للمشاة، ما رخصتك. نعم. لا مستغل. نعم. الرصيف للمشاة والشارع عام للسيارات. نعم. اني اجي اتبضع، غيري يجي يوقف سيارته، ما من حق اي واحد اذا ماكو علامة مروريه مانعة، ما من حق اي مواطن يمنع السائق. نعم. انت من تخلي هذا؟ نعم. طبعا انا اعرف يعني اغلب المحلات هيجي، من تخليه مجبر السائق وين يوقف؟ يوقف صف ثاني، عليه ياخذ الشارع من عندنا، راح يصير عندنا زخم مروري. العفو، اني نتمناه من عندكم، من رخصتك. نعم. نتمناه من عندكم. هاي ظاهره خلصت، ما شاء الله كركوك امان، ما بيها شيء، يعني ساعدونا، اريده من عندكم. احنا بالخدمة. يعني مو قصدي انت، اغلب المحلات مخلي له موقف خاص، سيارته وسيارة اخوه وصديقه يجي. لا مو سيارتنا احنا. احكي لك بشكل عام، صحيح كلامي؟ نعم. لو لا؟ نعم. تمام لو لا؟ نعم. ما يصير يعني هذا ما عنده احد هنا، يعني وين يوقف سيارته؟ هسه حتى لو احنا مستقبلين العيد ان شاء الله. أي نعم. الناس جاية تتبضع. نعم. يعني ساعدونا وساعدوا العالم وياكم، تمام؟ نعم. احنا وحدنا ما نقدر اذا انتم ويانا، تمام؟ احنا بالخدمة، زين. احنا القطع اللي قدام المحل هو شنو الهدف من عنده؟ نعم. الهدف مو اي واحد عنده شغل يسحب يوقف، ما اقول لهم لا ابد، مو بس انا، الكل. بس انا احكي لك على السالفة اللي يجي يطبق هنا لا شغل لا عمل، يتشرس يقعد بسيارته، هذا شلون شو اقول له انا مثلا؟ ما تقدر تمنعه. ما اقدر امنعه، مو على مودها انا اقدر امنعه، نفس الحالة يصير يعني. سوينا شنو؟ استاذي هذا شارع، خلي سيارتك. سيارتي ما خلي، انا خلي سيارتي هناك، هذا سيارتي. خلي سيارتك. هذا سيارتي. ايه انت هذا مو على مود انا سيارتي. المهم ما اريد هنا نصير شو اسمه لطفا، يعني لا تزعلون. لا عيوني. شكرا جزيلا. هذين القطعة مخلين بس لزبائنك، يعني المو زبون ما يحق له يوقف هنا؟ بلي بس الزبون. للزبون. زين هذا الشارع، الفندق الك، الشارع الك. انا اشتغل هنا حجي. ما يخالف، هسه انا احكي لك انت كمسؤول هنا. ما مسؤول، انا ما مسؤول. لا عاد شلون يصير هاي القطعة؟ هسه يجي ابو الفندق احكي وياه. ما يصير، ممنوع. يلا القطع شيلون شباب. يلا عماد قطع شيلوهن. زين اني شنو ذنبي هسه؟ اني مواطن من حقي اوقف هنا، اريد اتبضع، اكل لي لقمة، اشرب شاي، وين اخلي سيارتي؟ صح. يعني ما عنده احد، يعني اذا ابو المحل مو قرايبه او صديقه، يعني وين اوقف سيارته؟ وين؟ يصير؟ لا ما يصير. تمام؟ راح اذن راح ناخذهن، راح نمنعهن، المرة الجاية راح يصير محاسبه شديدة. تمام. ان شاء الله ان نطلبه من عندك. طبعا بداية نشكرك. يعني حتى تتفهمين الموضوع، يعني مو قصدنا احنا محاسبه واجراءات، لا بالعكس تتفهمين الموضوع ان هذا الاجراء غلط، تمام؟ شكرا جزيلا. خۆشەویستان بەڕێزان وەک دەبینن بەو شێوە جادەکە ئیستغلال کراوە لە لایەن ئەو مجموعەیە دوکاندار هەیە شەریکەیە سەی ئۆتۆمبیلەکەی خۆی داناوە، یعنی بۆ خۆی کێشەمان نییە ئەوێ ڕایەگری لەوێ، بەڵام ئەمەت بۆ داناوە لێرە جادەت گردووە، خەڵکانێک دیسە side دووەمە وەستێت، یعنی ناکرێ بەو شێوە. بەڕاستی ئێمە ئیجرائاتیان لەگەڵاکەین. پەیامی ئێمە بۆ هەموو ئەو کەسانی کەوا بەو شێوە تەجاوزیان کردووەتە سەر جادە و ڕێوبان، ئەو شتانە لابن بۆ ئەوەی شارەکەمان جوانتر بێتەوە، بۆ ئەوەی خەڵکانێک هەیە ئەوێ سیارەکە ڕاگرێ با ڕاگرێ، هیچ کێشە نییە، 5 دقە 10 دقە چارەی یەک، ئەگەر ئەو شوێنە وەستانی قەدەغەیتیان نەبێ هێمای وەستانی قەدەغە کێشەمان نییە، بەڵام وەکتر تۆ ئەوە دانەی. منیشە وەکو هاوڵاتیە بێم لە کوێ ڕایگرم ئۆتۆمبیلەکەم؟ مەجبورم side دووەم ڕایگرم، کە بوو بە side دووەم واتە ئەبێتە قەڵەباڵغێکی زۆر. لێرە تەجاوزمان کردە سەر حەقی خەڵکانێکی کە هیوادارم پابەند بن. رمضان كريم. علينا وعليكم اجمعين. انت صاحب المحل طبعا. نعم. شنو هذا اللي مخليهن هنا؟ والله اعلانات استاذ العزيز. اعلانات على الشارع يصير؟ صحيح والله. زين اني هسه شخص اريد اجي اوقف سيارتي، اتبضع، اشرب شاي، يعني اروح للمحل ويا عائلتي مثلا، هل يجوز اخليها side ثاني؟ مجبر اني هسه انت صحيح. تجبرني اوقف سيارتي هنا أنا. صحيح. صحيح؟ صحيح. يعني لو سياراتكم لو سيارات زبائنكم لو ما تخلون والله مرات شوية ماكو نظام هنا على مود الزبائن مخلين هيك. ان شاء الله شو تقولون احنا بالخدمة نوخرها. احنا شهر رمضان وتعرف احنا مقبلين على عيد ان شاء الله، عيد نعم. الخير على كل اهل كركوك. نتمنى من كل اهل المحلات، هاي الظاهرة ظاهره ما حلوة يعني بصراحة. صحيح. الناس جاي تشتكي من عندي، يعني المفروض من عندك قبل لا اجيك انا يتوخرن. تمام؟ ان شاء الله نوخرها تتدلل. لا هسه راح احنا راح نوخرهن. تتدلل. يلا شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. يلا. انت هنا تشتغل ولا صاحب الفندق؟ لا انا اشتغل. تمام، شنو هذا اللي مخليني؟ والله هذا علم السيارات مال نزلاء. مال نزلاء. اي نعم. زين، الفندق الك، الشارع علما؟ الشارع مال دولة. إلى ليش تحاجز انت؟ اي مو تدري ذاك اليوم ثلاث سيارات اندعمن هنا، عندنا ثلاث سيارات مال نزلاء اندعمن. اي واحد جاء ضربهن ثلاثة. اي هسه هو موقفه هنا، اذا لو غير سيارة هم يندعمن. اي والله هنا هو هذا قضاء وقدر ما عليه، هذا مو حجه. صحيح. بس انت حاجز الشارع من العالم ليش؟ والله هذا side كامل هسه سيارة. احنا هذا نظام في كل الفنادق الشكل. مو هذا تجاوز على الشارع، إيه صحيح. تجاوز على حق العالم. صحيح. تمام؟ صحيح صحيح. هسه راح هذول نوخرهن. اي نعم. بس مرة جاية راح تتحاسبون ان شاء الله. ما نتمنى نحاسب احد. لا ان شاء الله. نتمنى تعاونكم معنا يعني لطفا يعني. ان شاء الله. تعاونوا ويانا حتى نقدر الازمات المشاكل نحلها. ان شاء الله ان شاء الله. يعني مو انت ابو الفندق ابو المحل، كل حتى المواطن. نعم صحيح. ايد واحدة ما نقدر نصل. لا المفروض تعاونوا. تمام؟ تعاون موجود. شكرا جزيلا. اهلا وسهلا. شكرا. يا مرحبا. اهلا وسهلا. يعني بس الزبون يخلي سيارته. اي طبعا. ليش؟ هسه الفندق الك، هذا الشارع الك؟ لا مو لي، بس شنو؟ هذا تجاوز على الشارع لو لا؟ هذا حق العالم، شارع طريق عام. استاذ يجي يذب سيارته ويروح، احنا مرات تجينا سيارات مال الفندق. نعم. تخلي زبونك ما عندي مشكلة، بس ما يصير تاخذ الشارع. انا اريد اطبق سيارتي، وين اطبقها؟ اخليها هنا، ما تخلي، ما تقبل. مو لا ما يصير. لا اعتيادي، بس غير واحد ما لانه هسه انا كمواطن احكي لك ما يخالف استاذ، ما يصير يا حجي. ما خلى سيارته راح للفندق يسمونه المستشفى 6 ساعات ما يجي. حجي هذا طريق انت ما من حقك تخلي اي مخروط، اي حاجز تخليه، هذا طريق العالم. نعم اقول لك. تمام؟ يلا هسه راح نشيلهن، نتمنى لا يتكرر هذا هذا يعني تجاوز على الشارع، حقوق العالم. تمام؟ يلا. شنو هاي؟ حداد شنو هاي؟ بس افتهم، ماخذين الشارع طول عروض. زين هذني شنو؟ تعال تعال وياي، تعال تعال وياي، بس فهمني شنو الموضوع، اريد افتهم. يعني هو تفضل. شنو هاي؟ لعد هاي شنو؟ قديم ايش؟ تعال وياي تعال. هذا شنو؟ ادري انتو يعني شنو عندك فندق هنا، الفندق الك، الشارع علما. جاوبني، الشارع علما. شارع الحكومة. للناس مو؟ للناس. هسه انت متجاوز على حقوق العالم يا عيني. يصير؟ لا عوفه، تعال عوفه عوفه انت عوفه، بس تعال احكي لي، عوفه تعال منا، تعال يمي. ليش هالشكل؟ يوميا انتم مخلينا شكل؟ احنا ما هنا يعني سبب شنو؟ فهمني، اعطيني فكرة شنو؟ ليش تخليها هنا؟ انا اقول لك يجون ناس هواي يطبقون السيارة ويروحون بدون ما يحجون. زين يعني بس للزبائن مو؟ موقف للزبائن، سياراتكم والزبائن. بالضبط. زين انا هسه او كمواطن اجي اريد اتبضع، اريد اروح مثلا عندي شغله هنا، وين اخلي سيارتي؟ اكو موقف يعني ممنوع للمواطن يوقف هنا؟ لا اعتيادي يعني هذاك موقف خاص يوقف سيارته بس. بالضبط. الزبون مالتك لازم هنا فقط. انت تدفع، اقول لك ايه؟ انت ماخذ هذا ملك؟ لا. تدفع ضريبة او تدفع لا. ايجار للدولة؟ بعد بيا حق انت تاخذ تتجاوز على الشارع، ما يصير يا اخي، ما يصير. لازم احنا كل واحد من عندنا يفكر. يعني شوف هذا حق العالم. تمام؟ تمام. انت تجبر الواحد يروح يوقف side ثاني ويسد الطريق على العالم، تمام؟ صح. يلا شباب شيلوهم كلهم. لا انت تشتغل هنا؟ اشتغل هنا بس. زين شنو هذني؟ ادري والله ما هو مختبر لو حداد بس احنا دفتنا. سياراتنا ما نقدر نوقفها. اي ليش تخلي هالشكل؟ ما اعرف. هسه انا مواطن اريد اوقف سيارتي. مولي لعد المن هاي؟ ما اعرف. لعد هاي مو مختبر. لعد هاي نشتغل هنا. ما يصير يا عيني، متجاوزين على الشارع. صحيح حقك والله، بس ما نسلك. ما يصير يا عيني. يلا. ليش وقفت سيارتك هنا؟ اجيت للصيدليه. اجيت للصيدليه، انا شفت العوارض اللي مخلينهن. تمام. فانا طبقت هنا وترخصت من الاخ. تمام. لا الله يخليك سيدي العزيز. ما عندك مشكلة انت؟ لا ما عندي مشكلة الله يخليك. يعني لو ما مخلي هذين العوارض اي نقدر نخليها مثلا بالطول السيارة. ما معناه يعني اكو الشارع لو لا؟ اي نعم متجاوز. تمام. اي لا القانون فوق الجميع. شنو رسالتك؟ والله ننصح انه ننصح كل اهل المحلات وننصح اي محل تجاري. إجراء صحيح؟ اجراء لا هذا مو صحيح. القانون فوق الجميع. تمام. ولكن يعني نكون ايد بايد نتساعد حتى نكون بلد اجمل. السلام عليكم، رمضان كريم. شلونك؟ شلون صحتك؟ انت بالصيدليه؟ ايه. شنو هذا اللي مخليهم؟ هسه شوف حكينا ويا هذا سايق. ايه يقول لنا ما مخلي هاي العوارض. ايه. كنت اطبق طبق اصولية، هسه ها يعتبر مخالف. ايه. يعني شنو ذنب اني اغرمه؟ ثاني انت ماخذ نص الشارع. ايه. ما ماخذ نص الشارع، ربع الشارع، السيارة من تجي توقف هنا اذا هذني ما عندنا مشكلة، ما تاثر على حركة السير والمرور، ما تسوي ارباك بالشارع، بينما يجي يشتري من عندك او على غير محل مجبر يوقف side ثاني، يصير عندنا ازدحام واختناق. صحيح؟ صحيح. زين ليش ما توخروهن؟ زين هسه انا وياك بهاي النقطة، نعم. خوش نقطة. تمام. مرات صبحيات من يجون اكو ناس ما جاية لهاي الصيدلية ولا المستشفى، فتجي تطبق هنا تشوفها تروح للسوق. إيه؟ فتقبل ساعات هواية. إيه؟ فهذا يسوي ازدحام. ولا يطبق هنا وين الرصيف؟ ما عندك مشكلة. لا بس انت ما يخالف، ما عندك، انت ما من حقك تحاسب هذا الشارع. اي عام للمواطنين. إيه؟ للسيارات. تمام. إيه؟ انت حتى القطعة مالتك متجاوز على الشارع. إيه؟ تمام؟ شيل القطعة. يلا شباب هذول كلهم شيلوهن. يلا اخوان يلا ما يصير هذا. هسه احنا ما راح نحاسبكم بس راح نشيلهن المرة الجاية لا يتكرر هاي المخالفة. زين حبيبي، رمضان مبارك. شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ تبوا المحل؟ تفضل. شنو هذا اللي مخلين هنا؟ نص الشارع ماخذينه. تدري شنو؟ على مود العمارة. اي واحنا على مود هنا باب محلنا نسترزق ونقول يا الله. يا الله. فتجي ناس تطبق هنا سيارات 24 ساعة يطبقون هنا، اغلب المرات تصير مشاكل لين يطبقون هنا، فحطينا ذني على مود ما حد يطبق. وليش منو معطيك هاي السلطة تخلي هنا؟ والله مو انا حاطها. هاي شارع عام. صحيح والله صحيح. هاي للسيارات، اللي يريد يطبق، اللي يريد يمشي، انت من توقف هسه شوف ماخذ نص الشارع، واللي يريد يوقف هسه ال crane بس تدري شنو؟ مجبر. دقيقة ال crane هسه وقف، انا وقفته حتى يحمل اذني، وين راح يوقف؟ مجبر راح ياخذ نصف الثاني من الشارع، قطعنا الشارع وانتهى. صحيح. بعد العالم يعني شنو ذنب العالم؟ صحيح. جاي تتعدون على حقوق العالم، ما يصير يا اخي. يلا يلا شباب شيلوهن. يلا. وەکو هاوڵاتی سە بمێ سیارەکەم ڕاگرم چۆن ڕایگرم؟ ئەوە ئاساییە زۆر خۆشە ڕایگرێ، بەس سیارە ئەوەستێت تا بەیانی لە بەیانی تا ئێوارە خۆش نییە، ڕاتە کافتریا نایەتەوە بەرامبەرمە کافتریایە، یعنی زۆر مزعیجە شتەکە. ڕاستەکەی بەڵام دوکان هی خۆتە بەڵام جادە هی تۆ نییە. نە من نییە زانم ئەوە من لەگەڵ تۆ تەجاوز کردووە سەر جادەکە. تێگەم خەمەزای بۆچی وام کرد لەبەر ئەزای چی؟ لەبەر ئەوەی کە ئەوەستێت نازانم چییە ئەڕوا شەو دێتەوە تر مافی منش ڕۆی لێرە بەردەم دوکانەکەش ئەگیرێ. ئێستا باشە سیارەکەت کواتەوە؟ سیارەم نییە. باشە ئەگەر شاگردێکیان ئەو دوکانی تر بۆ سیارەکەی لە ڕاگرێ بۆ هاوڵاتیەک لێرە سیارەی ڕانەگرێ؟ هاوڵاتی ڕاگرێ اعتیادیمانە هاوڵاتی. بەس مەبەستمان لە چی دێ؟ مەبەستمان لەو کافتریایە دێ ئیزعاجمانی کردووە تەواوی لە بای بەیانیەوە دێت ڕایەگرێ. لەگەڵ ڕێزم بۆ جەنابت نە تۆ نە هیچ دوکاندارێک بۆی نییە بە هیچ شێوەیەک ئەو جادا بگرێت. ناکرێ. باشە هیوادارم نەموو دوا ئەو جادەیە نەگرن لەبەری. ئەمە حەقی خەڵکە. باشە گیانەکەم. السلام عليكم. السلام ورحمة رمضان الله. كريم. علينا وعليكم. انت ابو المحل؟ نعم اخي. مخلي هاي السندانه وين هذه؟ والله اخي بس دقائق. اي دقائق دقائق صار لي كم يوم انا؟ لا بس اصبر، اليوم جبته هنا. اليوم لعد وين كان؟ لعد وين كان؟ هنا كان. اي وليش جبته هنا؟ هذا طريق شارع ولا مو شارع؟ والله هسه انا ما احكي كل شيء، انا هسه اوخره. بس الصبحيات اذا تشوف والله السيارة ما يقدر يلوف. مو من حقك تلزم الطريق صار. العالم، هذا شارع. ما الزم. محل الك. صار. الرصيف والشارع، الرصيف للماره صار. للناس المشاة، والشارع للسيارات. والله استاذ ولو اقطعك اي عذر ممنوع، ما يصير لانه هذا شارع عام. والله يجون للرصيف مرات، انا اقول خالي على الطريق هذا العمود شلون يجي للرصيف؟ انت عوفه. والله يجي. هسه انت تخلي سيارتك يصير بس غيرك ما يصير. محل الك بس الشارع مو الك. صحيح. على كل صحيح. نتمنى لا تتكرر هذه. لا تمام. شكرا جزيلا. رمضان مبارك. رمضان مبارك. انت صاحب المحل؟ نعم. مخلي هذين الخراطيش قاطع الطريق على العالم. هذا شارع عام. صحيح استاذ. ما يصير ليش؟ استاذ والله يوقفون سيارة عربانه على مود هذا. تمام بس ما يصير بهالشكل، حتى انت ثبت ببراغي. إيه؟ المفروض انه تشيل هذين قبل لا احنا نجي عليك. تمام. يعني ليش نحاسبك؟ هسه تفتحهن وتشيلهن سيدي، حتى ما من حقك تمنع اي احد يوقف سيارته هنا، تخلي سيارتك اذا اكو علامة ممنوع الوقوف هذا ممنوع. تمام. بس اكو شخص يريد ينزل عنده يتبضع مثلا، بس يوقف عربانه، سيارة تاكسي ينزل، يعني انت مجبر السايق من يجي يوقف صف ثاني. تمام. فراح شو يصير عندك؟ راح يسد الشارع، يصير زخم مروري يتاثر على حركة السير والمرور. صحيح. عليه انت هسه هذا مخالفة يعتبر. ان شاء الله. يعني نطلبه من عندك ثاني مرة لا يتكرر هاي المخالفة، احنا رمضان ما راح نحاسب بس توجيه بس وتوعيه مروريه. ما سوى يعني انا اصلا ما شديته. على كل تفتحها. يلا شكرا جزيلا. السلام عليكم. السلام عليكم. بلا دكتور زينون ليش؟ مخلي بردات ليش؟ غلطان. غلطان؟ ايه. يعني الغلطان لازم يتحاسب. طبعا. انت ما تعرف ممنوع؟ صحيح ممنوع. المفروض ما انا حاسبك، انت تحاسب نفسك. صحيح. يصير؟ لا ما يصير. لان هذا الزينون ياثر بالليل لو لا؟ هو بلا دكتور ما ياثر بس العالي ياثر. ياثر بالليل ياثر. زين هاي البردات ليش مخليها؟ شلتها؟ تدري غرامة البردات ايش قد؟ ايه 200,000. صحيح. تمام. تدري غرامة الزينون ايش قد؟ ما اعرف. 100,000 راح انا اقول لك. ايه. اجازه وسنويه عندك؟ عندي اجازه وسنويه. اعطيني الاجازة والسنويه حتى نشوف اجازتك خلصانه لو لا. تؤمر. حتى نحسب لك المبلغ الكلي للغرامات. تؤمر. يلا. المفروض من عندك انت لا تخلي انا احاسبك. لازم انت تحاسب نفسك، انطي الاجازة. تمام، اجازه نافذة. انطيني السنوية، سنوية باسمك؟ اعطيني السنوية. تمام. سنوية ما بي شيء، اجازه ما بي شيء، بس عندك بردات وزينون. مخالفة اكبر من مخالفة. جاي يعني تعاني الناس من هاي المخالفة، الزينون والزجاج المظلل والبردات، واحنا سبق وان بلغنا، يعني المفروض من عندك انت. تمام؟ صحيح. ماكو سايق ما يعرف هاي المخالفة. صحيح. بس علي راح تتحاسب. انا خدمتك. خادم ربك. يلا. بەڕێزان خۆشەویستان وەک دەبینن سێ ئۆتۆمبیل کەرەستەمان کۆکردەوە ناو جادەی شاری کەرکووک. ئەو سەرپێچیە شتێکی حەزاری و ناشرینە بەڕاستی. هیوادارم پابەند بن بە ڕێنمایەکانی هاتوچۆ، نەبنە هۆی قەڵەباڵغی و هۆی ڕووداوی هاتوچۆ. لێرەدا دێنە کۆتایی بەرنامەی ئەمڕۆمان تا دیدارێکی تر بەخواتان دەستپێرم.